شخصيتها اقوى منك. يعني انت في البدايه يعني كنت قريت كتير عنك انت من خلال كمان انترفيوهات كنت طيبه. حاسه ان الخبره اكتسبت او اديتك ايه؟ ادتني جراءه، ادتني ان انا اعرف، بقيت بفهم الناس كويس قوي. الاول كنت اللي بفهمه بقول له انا فاهمك فبلاش كده، وبعدين بطلت، لقيتها طريقه مش كويسه جدا. ودي نصيحه برضه بقولها لما ان ما ينفعش الصراحه، مش مطلوبه جدا خالص. ده لما ولأي حد بيمثل جديد او داخل عادي يدخل الوسط الفني، ان كنت صريحه فوق ما تتخيلي. وده مش صح. لا مش صح، مش صح. وان انت تبقي على طول زي ما بيقولوا اونست كده برضه مش صح. انا غلطت يا جماعه، انا اسفه بجد، انا بعترف بعد العمر ده كله ان الصراحه مش مطلوبه. ما اعرفش بقى اقول لك، امل بتقول للناس اعملوا حاجات غلط وغير بتاع، بس انا اكتشفت الصراحه مش مطلوبه خالص في الوسط. ان انت تبقى امين مع كل الناس ده مش مطلوب يبقى في الوسط. ان انت تقول لحد ان انت مش كويس في وشه ده مش صح.